اكتشف حقيقة مش حابب يعرفها ولا يشوفها، وما يقدرهاش كمان غير اللي اتضرب في عينه النور العالي. اللي فارق لي في الكلام ده كله هو المعنى العام بقى بتاع السعي والتفتيش ورا كشف المستور، نتائجه مش دايما سعيدة، وان الجزء المداري من القمر هو اوحش حته فيه. ايه الفايده بقى ان انا اشوفه واتمعن في وحشته؟ اما تعرفي كل كلمه بيقولها مع اصحابه في الشات، وكل نكته وكل حكايه ولا راي حتى قاله، مش هتستفيدي كتير. وانت لما تعد عليها انفاسها وتراقب نظره عينيها لكل بني ادم في الكون، وتقيس وسع ضحكتها على كل تعليق وكلمه اتقالت قدامها، ولما تفتش في كل كومنت ولايك على صورة البروفايل بتاعها، عمرك ما هتوصل لحاجة مفيدة. على فكرة قالك من راقب الناس ما تهمن، وانا بقولك من عارف عن الناس زيادة عن اللزوم ما تقهرن. مفيش فايدة ورا فتح المستخبي. حياتنا مش دفاتر شركة ولا مؤسسة خاضعة للتدقيق، حياتنا فصول وحواديت وحياة ناس باقية وناس ماشية، وكلنا حكايات في حياة بعض. اكتفي بحكايتك، حكاية غيرك وكلامهم عنك وأثرهم مش فرقالي. اكتفوا باللي قادرين تشوفوه وما تسعوش ورا المستخبي والمداري، وبلاش تستسلم لفضول كشف المستور طول الوقت وعلى طول الخط، عشان النور قد ما قادر يوضح كتير منه قادر يعمي. تعالوا بقى نروح للجزء اللي انا بحبه قوي قوي بقى، وهو الوقت اللي بقرا فيه رسائلكم واسمع فيه كاتبين لي ايه وبعتين ايه وبتسالوني في ايه. بجد البارت ده انا بحبه جدا. دي رساله وقفتني كده قدامها كتير، قدام معاني كل كلمه اتقالت فيها. صديقتي دخلت كده بدون مقدمات وقالت ايه، اعمل ايه يا مي، في حاجه كده مش طبيعيه، في حاجه انا مش فاهماها، الدنيا عادي، هو موجود وانا موجوده وكل حاجه ماشيه تمام، بس في حاجه ناقصه. ايه بقى اللي ناقص؟ يعني ما بقاش كده زي زمان، مش بيتصل كل شويه من نفسه يكلمني، ما بقاش بيرجع من الشغل ملهوف عشان يقعد معايا، ما بقاش بيستنى الاجازه عشان يفاجئني بحته جديده مثلا نخرج فيها. انا قلت والله ما انا قاريه بقيه الرساله، استني. القصه القصيره الحزينه دي انا سمعتها قبل كده كتير، اكمل لك انا بقى. انت ما بقتش تقول لي كلام حلو زي زمان، انت ما بقتش تصحى تكلمني، انت ما بقتش فاكر تاريخ جوازنا، مش فارق لك قوي زعلانه ولا متضايقه، انت ما بقتش تهتم بتفاصيل حياتنا ولا عايز تقعد معايا ولا تتكلم معايا، بتكلمني حتى وانت مش باصص في عيني، انت ما بقتش حنين عليا، انت ما بقتش حاجات كتير قوي. بس اقول لك انا بقى، اقول لك انا من الاخر، انت بقيت ضامني